باكر عيد ونعيد ياكل مرقة تسعيد سعيد قرابتنا نذبح له سعيد او خسرته يا وشخ رأيتم لك ايش بيك انت؟ عباس اريد زين، اريد زين، عباس اريد زين، كبش اريد زين. ويا مو حال حالك يعني صار مش كثير ما زين، انا وياك، انا اخوك ترى. انت ما في شعر، انا زين. تعيرني ليش؟ على خاطر اخذ يلا زين هسه. وين؟ هاي وقع المفتاح مال المخزن مالته. وين؟ شنو انت صدقت كوشتك هاي عادي؟ كذا؟ هسه اكو حد اخو ما رحنا له ولا افتريت السماوه كلها. اكو خير، اكو بس اذا ما فيسبوك وما ادري ما شنو وين. وبعدين تعال شنو هاي الحركة مالتك الجديدة؟ ها فوق حله. شنو هاي؟ انا تتاثر بيه. شنو؟ تاثر. اتاثر بيك؟ ليش طسمتك؟ مو تاثر. هسه اريد اروح زين اخذ وياك امشي وياك امشي. عندك حدا؟ يلا اكو. اكو حدا؟ اكو. يلا امشي، انا ما امشي صديق شو تقول؟ يلا امشي. يلا اكو. يلا جدا جدا جدا. حياتي الحلال شوفوا كذا مرة. ولكن خبط شوفي ثواني زين. ويا خايف كذا مرة. امشي طب يلا. يلا السلام عليكم. فارغ عني؟ فارغ؟ لا. فارغ؟ ما فارغ ها؟ فارغ؟ فارغ؟ روح يا سيدي. انا امشي. روح يا سيدي. يمشي. بعد بابا. ويا اخوي. ويا؟ اخوي. بعد بابا. هذا هو الرقم السريع. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يا اهلا وسهلا. السلام عليكم. السلام عليكم. اهلا ومرحبا. شلونك؟ شلونكم؟ زين. تعال. لا مصلح مال المولدات. عدت لك عطلان. مو مقلد عيد. اي. كافي. شايف. انا زين. اي ما فرق. احس شوي. تعتبر ما فرق، وقت ما عندي والعالم كلها حاجة على التليفون. هي شركة اسيسير. هاي بعد هذا الموضوع. عمي بس زين، هذا اخوي بس زين، شوف كبشة شوف. مفاتيح زين. ما لا. حتى لو صارت النية زينة راح يصرفون لي مكاين وقاصة ما زينة وما فرق. زين زين تعبان. تعبان وما نخلص. والحمد لله والشكر، نعمة وخير وفلوس. يعني طلعت العيدين. بس وقعوا عليكم. ايش قد الدرب؟ ما لك شغل. كافي. عشان زين. ما فرق. حبه. تعذرنا هذا اخوك؟ ايش يا شلون اخواني شنو؟ الله يسامحك على هاي الكبشة هاي. بس انا هسه تلعب بيها وتزوجني؟ زيني. لا ما اقدر، تعذرني ما فرق. هاي فرخين. وقت ما عندي وقت العيد كلها عجوزات. عادي زينب عجوزات. والله انا كل انسان مسوي وضع الطيران وما خلص الناس اذا فتح الموبايل شلون؟ شلون هاي النماذج؟ روح بابا روح. لان ما ادري ما اريد اقول لك بس اسمع هاي الكلمة اللي راح اقول لك اياها، اسمع. يا هلا يا هلا دخيل القلب ولا بشلعه يا عمي زين بسرعة راضي حتى لو قرعه يا هلا حتى لو قرعه. يا هلا. أنا لازم سرى من الليل تعبت وما بقيت الحيل ومن عندك أصيح الويل يا حلا يا حلا. تسريح انا ما اريد تسوي لك جديد بس اللحية والتحديد يا معود اجان العيد يا معود اجان العيد يا هلا. بس اسمع هاي الحكاية اللي قلت فيها وكل حلاقه للزمان يلين. الله وياك ثم الله. يا هلا دخيل القلب ولا بشلعه يا عمي زين.